علاوي، الباب دا يندك. حبيبتي، انا غير جاي اسوي ترك وجاي انظف. استغفر الله، هذا الجواري شنو بيك وقت هيك؟ نعم، يصير بينكم يضربوا منا؟ عيني عيني، على كيفك عيوني، واذا ضربوا بنكم، قابل بنكم على راسه ريشه؟ يا بدون انا خل قاعد احكي، غير انا الرجال واقف هنا. عيني، واذا ضربوا بنكم، قابل بنكم شنو على راسه ريشه؟ حبيبي، هو مو بس ضربه، ماخذ حتى الفلوس من يمه. شنو قصدك عيوني؟ ترى بينا بالخير مو بواق عيوني. يابا، انا قاعد احكي، انا الرجال، اني الرجال رجاء. شنو قصدك عيني بينا بواق؟ ترى بينا بالخير. اقول لك هسه ويا من احكي، وياك وياها؟ والله كلامك صح. رجاء رجاء، من تحكي النسوان تسكت الزلم، طب جو. باعي، من نحكي احنا تسكت انت. احمد ودك، هذا ابو محمد قال مثل ذاك يوم تعارك الجوارين، هو شنو قال؟ إيه؟ من تحكي الزلم تسكت النسوان. الف رحمه على والدي. سمعت حبيبتي؟ هذا الرجال مسيطر على مرته. زين، رجال مسيطر على مرته، خليت هاي الشيكولات واللي يسوى والما يسوى يقول علي يعني نسوان. بس هو راح، بس على الاقل مبين. علاوي. الرجال، ها؟ اني هذا اقول علي نسوان؟ ايش قد عام؟ مشرفة. يلا، انت زعلت لين قال نسوان؟ ايه. يا بعد لا تقول عليها نسوان، شباب بيناتنا احنا. انت رجال وحسابك مع شوي بالليل، يلا. شنو بالليل؟ بالليل انا اعلمك.